أليس في جهنم مثوى للكافرين مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني
عامل على مكانتكم إني عامل على مكانتكم إني عامل على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل من يأتيه عذاب يخزيه ويحل من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه ويحل عليه عذاب مقيم ويحل عليه عذاب مقيم ويحل عليه عذاب مقيم ويحل عليه عذاب مقيم عذاب مقيم नहीं عذاب मुकीम عذاب मुकीब عذاب मुकीम कीम काफ दो नुक्ते वाला عذاب मुकीम मुकीम माशाअल्लाह मोटो पढ़ना